الطبيب يبيع في العلوش، الخضار يبيع في العلوش، الحوات يبيع في العلوش، الفرملي يبيع في العلوش، البناء في العلوش، هذوما كذابين. يعني كذابه وانت فلاح. انا نحكي قول له مد بطاقة تعريف تلقاهوش فلاح. حاجة انا بعد. مات. الاسوام نتاع العلوش منين لمنين توا موجود؟ حتى ب 3 ملايين راهو رخيص، هاو برجولية بيناتنا رخيص، عرفتش علاش؟ خبزه جاتو. انا عندي صاحبي خذا خبزه جاتو، ماشي ماشي يسلم هاك يسلم برك، مازال ما عطوش، مازال يسلم عليها بحد طفله ما راهيش ب 4 ملايين و600. خبزه قد خبزه جاتو. خالي كان مشي عند الكورنيش بس كعبة forcée، كعبة forcée ب 16000 و 20000، كيفاش العلوش ما يغلاش خويا؟ وراس خويا بالحق. يعني وهذوما شيء غلا. انا راني نحكي بصدق وعيط لهم الكل، خلي واحد يخزر لي في عيني هاي. يخزر لك، هاي يخزروا لك. قول له اعطيني بطاقة تعريف تاعك فلاح ولا. يعني اليوم حتى اللي باقيين يخدموا في العلوش اليوم اغلبية ما همش فلاحة، ما همش قشاره نتاع علوش. كلها وراس خويا تنزل على بعض، وراس خويا قول له مد بطاقة تعريف انت فلاح. نحي الانثى ما عادش تذبح وجيب لنا ربي مش الدولة منعت انت اليوم الجزائر ما عادش. ماهيش ممنوعة، حديث حديث، الانثى قاعدة تذبح وقاعدة فهمني ولا ناس لكن اليوم كي نمشيو ورقابه الاسم ده زاد. نسلخ البلدية اليوم ما عادش نلقاو. لا صحيح. علاش ما تراش؟ نحي الشوايات. اسمع. هذا طريق تونس، ريتك شوايات راه فيهم الكل، نحيهم تولي العلوش. تعرف الشوايه قداش يذبح في النهار؟ قول له قداش يذبح، قول له قداش يذبح في البريك. اسمع. يضرب فيها. مخلونا صح، ما ينحيش، راقب، خليه يخدم على روحه. ولاش نحي فيه؟ نراقبه. انا ماشي مش لتونس مش نفطر، ما نفطرش. لا لا ما تنحيش يا ولدي، يرحم والديك، راقب على ذبح الانثى، راقب على الدعم الاسمده، راقب على الى اخره. لازم تعقف الدولة، تعمل ركز، ما عندهاش احترام، مش محترمين الدولة، محترمها الدولة الضعيف، اما الروس مش محترمين الدولة. ما يحترموش الدولة. وهم مركزين على الشعب الضعيف. ايش بتبيع الشعب الضعيف؟ انت عامل انا معاك، انا مع الدولة، هاني في الصفر والله مع الدولة، نضرب بالكرتوش، نقعد للشر نضرب مع الدولة، ونحب نظام واحد، ما نحبش زوز انظمة، راجل واحد حتى يظلمنا ما يسالش. ثماش اللغة ذيك اسم الصحيح. يا راجل يا راجل عيشه يا راجل. العلوش يربح 400000، ها السمسار بحذاك، ها هو واقف، ها عديه في التلف. لا حول ولا قوة إلا بالله، فهمتني؟ لكن نرجعك للنقطة الأخرى بتاع ال moniteur اللي تحكي لي عليه.